الناموس كيتفتح الله يدخل الناموس. زري على الناموس امي نعيمه، زري على الناموس. ايه علاش لا؟ نعاونوك امي نعيمه، علاش ما نعاونوكش؟ ياك الناموس اسهل حاجة هو الناموس. امي نعيمه اليوم راه تنقول لك راه سخنات مزيان لواحد الدرجة ما تصوروش. شنو قالت عاوتاني؟ سيدنا محمد ديرونا اللايكات اخوتي، الله يخليكم لينا معنا هاد الناس. ديرونا اللايكات لايكات لايكات وليداتي، الله يرحم لكم، الله يستر، الله يرحم لكم والدي لما ديروا لها اللايكات، الله يستر عليكم. حتى انا ديروا لي اللايكات ما تنساونيش انايا. 900 1193 قالت لي شحال عندنا في ال live؟ قالت لي 1900 1193. وحتى هي مابقاتش عارفه شنو تلفاتها امي نعيمه، راه تلف لي 100,000 حتى هي. اش نقول لكم، امي نعيمه راه اسطورة البوادي كما تنقولوا، اسطورة العروبية من القوامل اللبكه. لقات قضية سخونة، لقات قضية كتجيب المشاهدات، وممكن البكا واللي متبعينها حتى هما كيبكيو وهي غادا. كنزه ما عندكش كلامونيط؟ ايوا كنزه عندك كلامونيط وشنو؟ كنزه ما عندناش، حنا عندنا الكلامونيط، كاع الكلامونيط، كاع الكلامونيط، نحلو الكلامونيط. شنو غنديرو؟ نحلو شي بوطه، نحيدو شي درسه، شنو بان لك؟ نشوفو شنو غدير بالكلامونيط. دابا الكلامونيط حنا كنعطيوه غير الله في سبيل الله، وهاد الدبان اللي هايج عليا وقلناك جرينا على الناموس، حتى الدبان تا هو نبقاو نخسروه هنا، نخسروه لك هنا كاع فلوطيك. ها يلاه لا لا حنايا سيدي نخويو على القرعة كاع حنايا. خرجت انا والضيفه ديالي امي نعيمه خرجات، والله الا خرجات امي نعيمه، خرجات والله الا خرجات. ايوا راه امي نعيمه ما كانش مولفه مسكينه كتخرج، واليوم خرجات. غنشوفوا علاش خرجات. دابا تشوفوا الفيديو بعد. تنشوفوا الفيديو، خصنا نشوفوا الفيديو ضروري باش نعرفوها فين خرجات ديك اللعبة، باش تمشي تشوف الفيديو، باش تجيب عاوتاني داك الفيديو تا هو عاوتاني شي ديال المشاهدات، باش تشوفوها فين خرجات، نتبعوها حنا فين خرجات فين جات هي. سير الله. وانا عارفه كاين فاعل، وعارفه ملي كيطلع له الدم ما كيبقاش يعجن بالخميره، ملي كيبقى قالت كيطلع الدم ما كيبقاش يعجن بالخميره، كتجيب شي كلام ما دايرش. اذا ملي كيعجن بالخميره يدير المسمن، بحال المسمن بحال الخبزة امي نعيمه، بحال. شحبت وتهديت، حتى الكلمة عندها شي كلمات ديال الغنى، شحفت وتهديت. اي يا سلام يا سلام يا سلام، كاين شي كلمة تقولهم يا سلام. الله قسم الا اش نقول لك الميلودي، الا بغيتي تنقل الكلام اصاحبي وراه تجيب لي في ما كاين ما نتذكروش عليها. حتى راه امي نعيمه راه عندها ما تقول، ولا تكسب لك ولا تكسب لك. كيسكنوا في مدينة طنجه، تنعزيهم في الاب ديالهم مات على الصباح مسكين. كنعزيك اقلت لطيفة ومرات باها، كنعز حسبتكم. والقضية ولات عزوزه في اليوتيوب وكذاك، عزوزه في اليوتيوب بلا ما نمشيو حنا كاع عند الناس، بلا ما نتمرتو، بلا ما نشدو الطاكسيات، بلا ما نشدو الطوبيسات اللي عندي طوموبيل يخسر لا بنزينة، بلاش بلاش بلاش. اللهم نديرو على اليوتيوب تاعنا ونديرو فيديو نبقاو نعزيك ما تنعزيك. هاد القضية هادي جديدة امي نعيمه جابتها البدوية. واحد مني وترميني وتخليني، قلت لكم راه كتغني واحد مني ترميني وتخليني. شوف القافيه كي دايرة تبارك الله على امي نعيمه، راه اش نقول لك راه كلمات تخلي اش نقول لك ضايعة ضايعة والله الا ضايعة. تقولوا لي ها سعيد كيتهلا فيك، لا سعيد ولفناه انا وولادي، ولفنا به انا وولادي، ودرناه طرف منا، درناه ولدنا وخونا وحبيبنا. غيكذب علاش غيكذب؟ ما كذبش. علاش غيكذب؟ راه ما كذبش، حتى هو دار مشكل واخا ما كاينش هاد المشكل، قال لا ايما قول لي راه كاين مشكل باش نشوفو حنا نمشيو نجريو عند هاد تكون هاد السعيد، الله اعلم تكون هاد السعيد هذا، باش تا هو نجريو عنده نشوفو شكون هذا عنده المشكل، حيت امي نعيمه قالت لنا راه هذاك عنده المشكل، والله الا عنده المشكل رانا ما تنكذبش. اش نقول لك؟ شوف حتى هي وشرب الله. علاش كتطفي عليا سعيد؟ علاش كتطفي عليها سعيد؟ علاش حتى علاش كتطفي عليها سعيد؟ علاش كتطفي؟ غنضادرو نهرس النضاضر. بغيت غير نهضر معاك قدامكم. مبغاش راه معيط ما بغاش. ادري عزيز المرضي. هي باش كتبكي امي نعيمه كتبكي على كل شيء، اي حاجة كتبكي عليها، كتبكي على السعيد وكتبكي على ولادها اللي مشاو للحبس، بكات على ملي كانت دابزات مع امها، بكات على تنقول لك راه متبعات انا، ولكن تندير فيديوهات، تنهز فيديوهات تندير على réaction، ماشي انا متبع انا امي نعيمه والله قسم. فيديو تنهزو تنحطو تنديرو في الاخر بلاصة التصاور، عاد تنبدا نتبع ديك الساعة وكنشوف شنو قالت وشنو قالت وشنو قالت وشنو قالت وشنو قالت. عجبني الفيديو كندير عليه réaction، ما عجبنيش الفيديو ما كندير عليه réaction. البكا ديالها راه هو اللي كيجيب لايكات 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 الشباب، ما تنساوناش. حتى البكا عندها في شكل، البكا راه ما كاينش اللي يقدر يبكي بحالها. البكا تهز التليفون دي شي بكا شنو، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. علاش بغيتي تجاوب اسعيد؟ مابقاش بكي دابا. جاوب امي نعيمه اصاحبي سعيد، وانت بغيتي تطلع لي فيغا، بغيتي تطلع لي فيغا فابور ولا؟ جاوب امي نعيمه وعطيها الخاطر وبوز ليها راسها وبوز ليها يديها، راه هي اللي سعيد. ياك يا سعيد ياك، تكلم ياك يا سعيد ياك، ما بغيتيش تجاوبني. لا سعيد مراد العار ديال الصحيحة والطعام اللي شركنا، راني ما بقيتش نشوف بعينيا. جيبوا لي هاد مراد هذا، الله يهديكم الله يحفظكم. هاد مراد هذا هو راه كتقلب على مراد، راه مابقاش كتشوف بعينيها. جيبوا لها مراد باش تشوف بعينيها. ولكن واحد اللقطة الاخرى اللي دارتها، تنقول لك اللقطة الاخرى راه هي حتى الاخر وغتشوف. ومني بدات اليوتيوب هي كتبكي، راه لاحظتوا هاد القضية مني بدات اليوتيوب ما كاين البكا، ما كاين، كتبدا بالبكا هو الاول، المقدمة، العرض حتى هو البكا، والخاتمه كتبكي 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 حتى كتقول لهم تولى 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 تولى، زعما ما طفاتش ال live، ما طفاتش ال live صافي راه تسخف خطر. كيطفيو ال live كتنوض. شوف شحال جاب لايكات، جابوا اللايكات، عاد تتقلب على اللايكات وال AdSense وديك الساعة. وليدي حبيبي ما صغاش بك ولدي. شو اللقطة الاخرى الاخرى الاخرى؟ تخنقت. فيضلي فيضلي. شنو قلت لك اللقطة الاخرى كتبدا تبكي تبكي ديك طفي ال live، زعما راه شي حاجة، راه شي حاجة الاخر. المهم عجبكم الفيديو ديروا لايكات، ولا ما عجبكمش الفيديو ما ديروش لايكات، واللي عجبكم ديروا، ما كاين حتى مشكل. إنا لله وإنا إليه راجعون. العزاء الأم ديال محمد السادس، راه درت واحد الفيديو قبل من هذا، إلا قدرتو تشوفوه حتى هو إن شاء الله بإذن الله. راه فيها دقيقة و19 ثانية. جزاكم الله خيرا، ترى في راسكم إلى فيديو قادم إن شاء الله. لايكات الله يخليكم وال share إن شاء الله بإذن الله لتعم الفائدة للكل، جزاء فضلا وليس أمرا. الله يخليكم، يلا مع السلامة وإلى اللقاء وإلى فيديو قادم إن شاء الله.